واحد السلام عليكم اعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات، سنة أولى بكالوريا علوم تجريبية وعلوم رياضية خيار فرنسي. ومرحبا بكم في تسجيل آخر في إطار الفروض، مجموعة من نماذج الفروض. الفرض رقم جوج bien sûr concernant chapitre 2 et chapitre 3. Chapitre 2 la stratigraphie et les grandes subdivisions géochronologiques, et aussi bien sûr chapitre 3 la carte géologique. وتحت طلب مجموعة من تلاميذ انني نخدم معاكم مجموعه من نماذج الفروض باش هكا ان شاء الله اوغمونطيو لا شانس وتجيبوا 20 علاش لا. بزاف ديال التلاميذ بيان سور قالوا ان في لي كومونتير قالوا ان تحط لهم فرض من احد الفروض في الفرض الاول، وكذلك كاين بزاف ديال التلاميذ كونكو انهم جابوا 17. يعني الحمد لله انني خدمت معاهم، قالوا لي زاد فوالا يعني بالفضل ديالك جبنا 17، وهذا بالعكس تيزيد فرحني اكثر واكثر انني نخدم معكم. كنتمنى انني نعاونكم ولو بالقليل، وكنتمنى لكم حظ موفق، واللي ما جابش لا نوت في الفرض الاول يحاول يعوض في الفرض الثاني، واللي جاب لا نوت في الفرض الاول يحاول يزيد اكثر واكثر في الفرض الثاني. واللي اول مره غيشوف الفيديو فضلا وليس امرا ديروا اشتراك القناه وديروا بيان سور ابوني باش هكا يوصلكم اي حاجه حتى جديده يوصلكم، ما خصهاش حتى شي حاجه. وكذلك ديروا دي لايك باش هكا لا فيديو يطلع جميع التلاميذ والتلميذات ويستافد وتكون استفاده عامه جميع التلاميذ والتلميذات. وغنبداو على بركه الله. بالنسبه لهاد الحصه هذه غنخدم معاكم لا بارتي الاولى ديال لا ريستيتيوشن دي كونيسونس اللي بزاف ديال التلاميذ تيضيعوا لا نوت فيها، اللي كتكون على 5 نقط. 5 نقط ماشي سهله في الاس في تي، مع العلم ان المعامل الاس في تي هو 7. دونك غنخدموا على بركه الله هاد ليكزامبل هذا. Donc في première question, définis les termes suivants. On a deux termes, lacune stratigraphique et fossile de faciès. Lacune stratigraphique بالعربية هي الفجوة الاستراتيغرافية، بالنسبة للفوسيل دو فاسيس مستحثات السحنة. دونك غادي نحاولوا نعرفوا كل تيرم ونشرح لكم بالضبط شنو تنعنيو بكل. دونك غنبداو ب une lacune stratigraphique. Qu'est-ce que ça veut dire une lacune stratigraphique? Donc une lacune stratigraphique est l'absence d'une strate ou un ensemble de strates dans une série sédimentaire. C'est-à-dire يعني ملي تنقول l'absence هو فجوة استراتيغرافية ما هي إلا غياب طبقة أو مجموعة من الطبقات في واحد سلسلة رسوبية. ويمكن لنا نزيدو كذلك في التعريف. une lacune stratigraphique peut s'expliquer par bien sûr ce qu'on appelle le nom dépôt ou bien une érosion. يعني سي كوز ديال لي لاكون ستراتيغرافيك. لي كوز ديال لي لاكون ستراتيغرافيك الاسباب ديال الفجوه الاستراتيغرافيه جوج، يا اما نون ديبو يعني غياب الترسب او بيان ليروزيون الحد. هذا بالنسبه للديفينيسيون ديال لاكون ستراتيغرافيك الفجوه الاستراتيغرافيه. غندوزو دابا المفهوم الثاني اللي هو فوسيل دو فاسيس او ما يسمى بمستحثات السحنه. شفنا جوج الانواع في الدرس، شفنا لي فوسيل دو فاسيس وشفنا كذلك لي فوسيل ستراتيغرافيك. لي فوسيل ستراتيغرافيك هما المستحثات الطبقاتيه، وديجا شفت معكم التعريف. ودابا غنشوفوا المستحثات السحنه. كيسكو سا دي ان فوسيل دو فاسيس؟ ان فوسيل دو فاسيس est un fossile indicateur de faciès caractérisé par une grande extension de le temps et une faible extension géographique et une faible abondance. C'est-à-dire هاد لي فوسيل هادو ملي تنقولوا انديكاتور هما مؤشرات على السحنه، يعني تعطيوني لا ناتور ديال ديك ديال السترات، يعني واش لارجي واش الكالكير وانسي دو سويت. قلنا كيف ما قلت ils sont caractérisés une grande extension dans le temps، يعني مده العيش ديالهم طويله، كيعيشوا واحد المده زمنيه طويله. اي في بالاكستنسيون جيوغرافيك يعني انتشار جغرافي ديالهم محدود، يعني كنلقاوهم في مناطق محدوده، ما كنلقاوش في عده مناطق، العكس ديال لي فوسيل ستراتيغرافيك. اون فيبل ابوندونس يعني بالنسبه للوفر ديالهم كيكونوا بعدد اللي هو قليل جدا. هذا بالنسبه لي ديفينيسيون ديال هاد لي بيان سور ديال لاكون وديال لي fossiles de faciès. Nous au deuxième question. Pour chaque proposition entourez la lettre correspondant à la bonne réponse. كل proposition قالك هنايا كاين ملي تيقولك لا يعني une seule réponse exact. داكوغ غادي نحاولوا اننا ندوروا على اجابه واحده هي اللي غتكون صحيحه. نبداو على بركه الله، نبداو
proposition الاولى le principe de superposition اللي هو مبدأ التراكب. Petite A permet de corréler des séries sédimentaires éloignées يعني كيمكننا أن نربطو ما بين جوج ديال السلاسل اللي هما متباعدين. نو ما كاين حتى شي علاقه ما بين جوج ديال السلاسل اللي متباعدين ومكعمرنا ما كنستعملو البرانسيپ دو سوبربوزيسيون فيهم. يعني بتيت A فوس يعني غلطه. Petite B est valable dans le cas des terrasses fluviatiles étagées. ديجا قالك هنايا راه كيصلحوا اننا نطبقوا هذا البرانسيپ في الحاله ديال لي تيراس فلوفياتي يعني في الحاله ديال الشرفات النهريه المتدرجه. وديجا كون قلت لكم انا بين لي ليميت دابليكاسيون يعني الحدود ديال تطبيق هذا البرانسيپ هذا ما يمكنش لينا نستعملوه في الحاله ديال الشرفات النهريه. يعني بتيت بي خاطئه حتى هي. بتيت سي considérer la strate bas comme la strate la plus ancienne يعني كتعتبر بالنسبه لهذا البرانسيپ كيعتبر ان الطبقه اللي كتكون في الاسفل هي الطبقه هي الاقدم. بيان سور كتذكير هذا البرانسيپ دو سوبربوزيسيون شنو تيقول لي الطبقه بيان سور السفلى كتكون هي الاقدم بينما الطبقه العلويه كتكون هي الاحدث. هكا يعني بتيت سي هنايا هي اللي صحيحه. ندورو على بتيت سي. ندوزو دوزيام بروبوزيسيون à propos du principe d'inclusion. تنهضروا هنا على مبدأ التضمن. les inclusions d'une strate sont postérieures à celle-ci. نقول les inclusions يعني هذيك لي فراغمون اللي تيكونوا في الداخل ديال الطبقه كيتعتبروا sont postérieures c'est-à-dire ملي تنقول postérieur شنو تقصد postérieur يعني sont plus bien sûr plus récents يعني هذوك لي فراغمون اللي تيكونوا في وسط ديال الطبقه كيتعتبروا قالك الاحدث من ديك الطبقه. هذا بالنسبه لبتيت A يعني خاطئه. بتيت B les inclusions d'une strate sont intérieures à celle-ci يعني هذيك لي فراغمون اللي تيكونوا لداخل ديال ديك الطبقه هذيك sont intérieures c'est-à-dire elles sont plus anciennes à celle-ci يعني قدم من ديك الطبقه هذيك. يعني بتيت C هي بتيت B باردون هي اللي صحيحه. Petite C permet de corréler des séries sédimentaires éloignées. Non, ما كاينش شي علاقه. هذا permet de corréler des séries sédimentaires éloignées concernant le principe d'identité paléontologique هو اللي تيربط ليا ما بين جوج ديال السلاسل اللي كتكون متباعده. يعني بتيت سي راها خاطئه. بتيت بي هي اللي صحيحه. ندورو على بتيت بي يعني كتذكير هذا البرانسيپ فقط كيكون عندي دي فراغمون في وسط واحد الطبقه. دونك هذيك لي فراغمون يعني ان اوبجي انكلو يعني ديك لي فراغمون لي انكلو يعني في الداخل ديال الطبقه كيتعتبروا هما اقدم من ديك الطبقه. ils sont intérieurs bien sûr كنقولوا اي intérieurs c'est-à-dire plus anciens à cette couche اقدم من ديك الطبقه اللي في الداخل ديالها. دون ندوزو troisième proposition لو ستراتوتيب اللي هو التشكيله النمطيه. التشكيله النمطيه كتذكر التشكيله النمطيه. دونك بالنسبه للتشكيله النمطيه ما هي التشكيله النمطيه؟ هي مجموعه من الطبقات الرسوبيه اللي كيسون بريزونت دي كاركتيرستيك يعني مجموعه من السلاسل مجموعه من الطبقات الرسوبيه ولكن كتميز مجموعه من المميزات. من بين هذه المميزات لابسونس دي ديفورماسيون تكتونيك يعني ما تيكونوش عندي تشوهات تكتونيه. كذلك كيكونوا لا ريشيس ان فوسيل ستراتيغرافيك مع تيكونوا غنيين بالمستحثات الطبقاتيه. لي ليميت ديال هاد بيان سور لي ليميت ديال الستراتوتيب كيكون دي لاكون عباره عن فجوات ستراتيغرافيه. دونك نرجعوا لي بروبوزيسيون اللي عطينا هنايا. بالنسبه لي بروبوزيسيون اي كاركتيريزي بار لا ريشيس دو سي سترات ان فوسيل دو فاسيس فوس حيت قلنا انهم كيكونوا متميزين ولا كيكونوا غنيين بالمستحثات الطبقاتيه. ها هما بتيت بي الكاركتيريزي بار لا ريشيس دي سي سترات ان فوسيل ستراتيغرافيك يعني بتيت بي هي اللي صحيحه. داكوغ هنا il permet de déterminer un système non il permet de déterminer un étage يعني la bonne réponse هي بتيت بي. غندورو على بتيت بي. نمشيو للتروازيام بروبوزيسيون à propos du pardon هذه ديجا جاوبنا عليها. الكاتريام et dernière proposition le principe d'identité paléontologique يعني مبدأ التماثل الاستحاثي permet de corréler des séries sédimentaires très éloignées يعني تيمكن من اننا نربطوا واحد العلاقه ما بين دي يعني طبقات رسوبيه اللي كتكون متباعده. ou bien son application nécessite la présence de fossiles de faciès. لا باش نطبقوا هذا البرانسيپ هذا ضروري خاصنا لي فوسيل ستراتيغرافيك مستحثات الطبقاتيه. n'est plus
valable dès qu'on dépasse 25 km. non بالعكس واخا هنايا واخا رحتو 10000 كيلومتر ممكن لينا نطبقو البرانسيپ ديدونتيتي باليونتولوجيك واخا يكونوا متباعدين ماشي بالضروره يكون 25 10000 كيلومتر ممكن لينا نطبقوها. يعني لا ريبونس اكزاكت هنايا بتيت ا ندورو على بتيت ا. ندوزو لاخر سؤال. répondez par vrai ou faux. Le parallélisme entre les limites des affleurements et les courbes de niveau indique que les strates sont horizontales. مي تنقول parallélisme يعني ملي كيكون توازي ما بين الحدود ديال الطبقات وما بين لي كورب دو نيفو لي سترات كيخرجوا ليا افقيين. كتذكير بيان سور بالنسبه لهاد هنايا كون فو فويي هادشي اللي قالوا لي في هاد الجمله باش نشرحوه اكثر. هنايا عندي طبقه واحده ها هي بهذا اللون هذا اللون البرتقالي. دونك هذا اللون هذا الطبقه عندها جوج الحدود عندها لو طوا عندها لو ميور عندها السقف وعندها السرير. دونك الا لاحظتوا هاد الحدود ديالها كيفاش دايره بارابور لي كورف دي نيفو هما متوازيين. بما انهم متوازيين كيفاش كتخرج ليا الطبقه هنايا كتخرج ليا طبقه افقيه. في الحاله الا كانوا الحدود ديال هاد الطبقه هذه مثلا باغ اكزومبل كانوا عموديين على لي كورف دو نيفو اوتوماتيكمون الطبقه كيفاش كتخرج في البروفيل توبوغرافي كتخرج حتى هي عموديه. كانوا الحدود ديال الطبقه على شكل في الطبقه كيفاش كتخرج ليا انكليني كتخرج مائله. يعني بالنسبه لهاد البروبوزيسيون اللي عطاوني هنايا راه فغي الا كانوا الحدود ديال الطبقه متوازيين مع لي كورف دو نيفو راه كتخرج ليا الطبقه افقيه. يعني نديرو في فغي دي كورف دو نيفو غابروش انديك كو لا بونت اي فيبل. يعني قد هنا قال لنا قد ما هذوك المنحنيات المستوى تقاربوا قد ما درجه الانحدار كتكون ضعيفه. خطا بالعكس قد ما لي كور دو نيفو تقاربوا قد ما كتكون لا بونت فورت. يعني البروبوزيسيون فو ندير اف فو. dans un pli c'est les strates au centre du pli sont les strates les plus récents. il s'agit d'un pli anticlinal. اذا كانوا مثلا في واحد الطيه ملي تنقول بلي طيه ملي كيكون واحد الطيه وكيكون السونتر الوسط ديال هاد الطيه هادي كنلقاو طبقات اللي كتكون احدث. واش يساجي دان بلي انتيكلين وهي عباره عن طيه اللي هي محدبه. بيان سور خطا. في الطيه في البلي انتيكلين في الطيه المحدبه دائما او سونتر او بيان لو كور ديال هاد البلي هادي كنلقاو فيه لي سترات لي بلوز انسيين. يعني هذا راه فو ندير اف. كتذكير باش لي ما فهمش هاد بardon انتيكلينال سانكلينال بلي انتيكلينال قلنا طيه هي طيه محدبه لي كوربور دي كوش ايديريجي فيغ لو هو. الى لاحظنا مثلا هاد ا بي و سي هاد ثلاثه هذه عباره عن طيه. هاد الشيء كله عباره عن طيه اللي هي محدبه حيتاش لي كوربور غاديين للفوق متجهين نحو الاعلى. او سونتر في التحت يعني في الوسط ديالها غنلقى السترات البلو زانسيان غنلقى الطبقه الاقدم. في الوسط ديالها غنلقى الطبقه الاقدم. بالنسبه للطيه المقعره لي بلي سانكلينال بحال هكا مثلا من هنا باغ اكزومبل هنا سي دي او لاحظتوا مقعره هكا على شكل مقعر هكا. هنا بي سي هنا سي باردون دي او لاحظتوا في الوسط ديال هاد الطبقه هذه كنلقاو لي سترات لي بلو روسون كنلقاو دائما الطبقات الاحدث. كتذكير لاحظتوا لكم بعد العكس تعرف تجاوب. دونك هنايا قلنا فو. في البروبوزيسيون الاخرى غنرجع حيت ما بيناش لي تريلوبيت سون دي فوسيل كاركتيريزي لي بريمير ثلاثيه الفصول تميز الحقب الاول صحيح. دونك غنديرو فغي. كاين كذلك لامونيت كيميز الحقب الثاني. دونك اعزائي التلاميذ عزيزتي التلميذات غنتوقف معكم هنا ونقول لكم حد موفق. حتى شي حاجه ما مستحيله ممكن تجيب 20 على 20 علاش لا. بالخدمه وبالاراده ممكن تجيب 20 على 20 وما تهاونوش. ما بقاش لكم بزاف بيان سور يلا بدات العطله ان شاء الله يلا غادي تبداو باذن الله. غير خدموا وانا نحاول ندير لكم لو بلو ماكسيموم
ديال الامتحانات باش تجيبوا ان شاء الله دي بونوت وتفرحوني قد ما جبتوا نقاط مزيانين قد ما انا غنفرح لكم وبزاف. وكنتمنى لكم حظ موفق، واللي عنده شي اقتراحات كونسيرنون الدرس ولا فروض ولا شي حاجه حطوهم ليا في التعاليق اعزائي التلاميذ. وكنتمنى لكم حظ موفق، والى اللقاء الى حصه مقبله باذن الله.